محمرين مقرمشين ما شاء الله. ان شاء الله تكون عجبتكم هاد الخبز تاكوس. شوفوا شحال ما شاء الله حمرتهم كامل، يعني حنا حتى في les côtés يعني حمرتهم bien. شوفوا هكذا. دوك راح نقسم لكم حبه وتشوفوا النتيجة. هنا دوك راح نقسم لكم هنا حبه، هنا تشوفوها، نشوفوا هنايا هكذا. يعني وصفه هايلة هايلة، العجينة روعه. نقسمها مليح هكا، هاي ما شاء الله. هنا تكون مقرمشه من الفوق. شوفوا يعني.